معانا النهاردة بمعلقة من القهوة أو البن هتقدري تعملي الخليط ده. ايه الخليط ده؟ الخليط ده ضفنا عليه بس مكون واحد اهو، هقول لكم عليه واقول لكم ازاي تاخدوه لمدة قد ايه، بس ازاي فعلا مادة الكافيين اللي موجودة ديت استخدامها الصحيح مفيد لمريض السكري. لان يا جماعة لو زودت من استخدام الكافيين مضر جدا، بيبوظ السكر وبيقلل بيرفع مستوى السكر في الدم وبيقلل الانسولين. لا، احنا هنستخدمه بمعدل بسيط خالص، وهنضيف عليه حاجة تانية خالص هناخدها على الريق كده لمدة 20 يوم، هتظبط لنا الدنيا وتظبط لنا السكر وتظبط لنا الجهاز الهضمي وتظبط صحة العظام بسبب المحتويات اللي فيه. ايه بقى الفيديو وايه المكونات؟ وتعالوا بقى نخش في الفيديو ونشوف ايه المكونات وازاي نستخدمه بالقهوة. معانا النهاردة ان شاء الله وصفة من مكونين اتنين مفيدة جدا لمريض السكري، بتعزز إنتاج الأنسولين وبتفرز الأنسولين في الدم. مش بس كده، لأ، أي مشاكل كانت مصاحبة لمريض السكري مثلا من عظام، مثلا مشاكل عظام، أي مشاكل تانية هتتظبط، مشاكل مثلا في الشهية، مشاكل في الجهاز الهضمي، كل ده هيتظبط إن شاء الله بمكونين اتنين بس، وبناخدهم وعارفينهم بس ما نعرفش طريقة استخدام. يلا بينا نخش في الفيديو ونشوف ايه تفاصيله. يا ريت بس لو مش مشتركين في القناة تنزلوا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ايه بقى الوصفة اللي معانا دي او ايه مكوناتها؟ معانا اول حاجة تجيبوا زبادي خالي الدسم. زبادي خالي الدسم مهم جدا لمريض السكري، ولو ما كانش بياخده لا لازم ياخده بس باعتدال، لان كتر استخدامه غلط جدا. تاني حاجة معانا هي القهوة العربي، القهوة عادية خالص اهي، او البن زي ما انتوا بتسموها في بعض البلاد. ماشي. طيب ازاي نستخدمهم بقى وايه الطريقة؟ هقول لكم الطريقة دلوقتي، بس قبل ما نتعرف على الطريقة لازم تعرفوا ايه فوائد الزبادي وايه فوائد القهوة الاتنين لو اتضافوا على بعض. هقول لكم الزبادي هنا لازم شرط اساسي يكون خالي الدسم، وشرط التاني ان في موقع هيلث لاين، موقع طبي شهير طبعا اكيد معظمكم يعرفوا، قالوا ان كتر استخدامه الزبادي خالي الدسم، كتر الاستخدام ممكن يؤدي لأمراض طبعا كتير. إنما احنا هنا في الوصفة هنعمله باعتدال، هو ده اللي أنا عايزكم تعملوه معايا. هنتكلم عن أبحاث اتعملت عن الزبادي دوت خالي الدسم، وأبحاث اتعملت عن البن أصلا إيه أهميته لمريض السكري، وهل مادة، سألوا سؤال كده، هل مادة الكافيين اللي موجودة في القهوة مضرة لمريض السكري؟ هجاوبكم برضو في الفيديو ده عنها بكل التفاصيل اللي انتوا عايزينها. يلا بينا نشوف على طول بقى، نخش في الزبادي. في دراسة اتعملت لقوا ان الناس اللي بيتناولوا الزبادي خالي الدسم، اهم حاجة يكون خالي الدسم، بيكافح مريض السكري النوع تاني بنسبة تتراوح من 8 من 2 ل 28%. ديت دراسة اتنشرت من مجلة مشهورة جدا جدا، مجلة مرض السكر. قالوا ايه بقى؟ برضو اتعملت الدراسة التانية ديت، لقوا برضو بتنزل السكر، يعني بتنزل خطر الإصابة بمريض السكري بنسبة تتعدى برضو 28%. بس قالوا ايه؟ الأبحاث اللي اتعملت على الزبادي خالي الدسم ما جابتش نتائج يعني يعني ايه يعني بنسبة 100%. لا، قالوا حتى انك طالما النتائج ما جابتش 100%، بس الزبادي خالي الدسم مفيد لمريض السكري باحتوائه على ايه؟ باحتوائه مثلا على كالسيوم، احتوائه على ألياف كتير وغيره. طيب دلوقتي هل الزبادي خالي الدسم برضو مفيد؟ طبعا. زبادي الخالي الدسم دوت يا جماعة غني بالبروتينات، وغني بالكالسيوم، وغني بالبكتيريا النافعة، عشان كده مهم جدا جدا لمريض السكري. هي أهم حاجة الاعتدال فيه. تمام. وفي ايه تاني؟ في فيتامين بي 12 اللي هو فيتامين بيسموه فيتامين الأعصاب، في اليود. طيب ايه المكونات اللي في الزبادي خالي الدسم دوت بقى ايه اهميتها بقى؟ اول حاجه بتعزز قوه العظام، الاحتواء على كالسيوم، وبتقلل الاصابه بهشاشه العظام وامراض زي ايه العظام الخطيره يعني. بتحسسك بالشبع، عشان كده في الستات طبعا طبعا بياخدوها، والرجاله برضو بياخدوها عشان يخسوا طبعا، عشان بتحسسك بالشبع، لان البروتينات اللي موجوده فيها بتجعل الجسم يشعر بالايه بالشبع
ومش بس لفترات قصيره، لا ده لفترات طويله. بتحرق الدهون، بتخش في عمليه حرق الدهون. ودي بتتعمل بطريقة أسرع وأكفأ كمان، بتعزز صحة الجهاز الهضمي والأمعاء. عشان كده يا جماعة مهمة المريض السكري، لأنه بيشتكي من الجهاز الهضمي بتاعه مش مظبوط وغيره، في البكتيريا النافعة اللي موجودة فيها مهمة جدا جدا. مهمة. وبيقولوا ان البكتيريا النافعه وشغلها على الجهاز الهضمي مش بتحصل عند كل الناس، يعني مش شرط ان خدت الزبادي يبقى الجهاز الهضمي اتظبط، في ناس بيجي معاهم وناس لا. تمام. وبتقلل زي ما احنا لسه قايلين في اول فيديو، بتقلل خطر الاصابه بمرض السكر نوع تاني، فهي مفيده. الزبادي خالي الدسم مفيد جدا جدا. طيب دلوقتي ايه بقى؟ هيبقى معانا الكافيين، مادة الكافيين، او يبقى معانا المكون التاني اللي هو البن او القهوة. عشان كده نبقى خلصنا ونقول ازاي الوصفة وتاخديها لمدة كام يوم وازاي. اول حاجة الكافيين او القهوة او البن، بيسألوا سؤال: هل تؤثر القهوة او الكافيين على مريض السكري؟ جاوبوا السؤال دوت، حتى موجودة يا جماعة في موقع مثلا اليوم السابع، ممكن تخشوا تتأكدوا. بيقولوا ان الدراسات اللي اتعملت عليه بيقولوا ان استهلاك الشخص السليم اللي ما عندوش مرض ولا اي حاجة بيقلل خطر الاصابة بمرض السكري. ويعتبر استهلاك من 300 ل 400 مللي جرام من الكافيين آمن. بس بشرط انك ما تحطيلوش سكر ولا تحطيله اي اضافات تاني تحليه، هو ذات نفسه كده. انما كتر استهلاك الكافيين خطر طبعا. خطر ازاي؟ يعني مثلا هو فنجان في اليوم، انما احنا الفنجان ده مش هنشربه بقى، لا احنا هنحطه على الزبادي، هوريكم ازاي. فبالتالي هو فنجان في اليوم مش هيعمل لك اي مشكله، انما كتر استخدامه وكتر الاساءه لاستخدام الكافيين او البن او القهوه بيقلل الانسولين في الدم وبيبوظ الخلايا الصراحه يعني، فخلوا بالكم. طيب، وبيعتمد برضو انك تاخديه وغيره على مؤشر كتلة الجسم والانت ست او راجل وغيره. طيب، بالإضافة لذلك إن القهوة أو الكافيين بتمتعك بمعدل حرق سريع، يعني أنت لو وزنك زايد دلوقتي وعندك مرض سكر أو غيره، فالزبادي مع القهوة كويسين جدا. بس الاتنين دول بالله عليكم يعني ما ينفعش تزودوا منهم كتير. أبقى أقول لكم حاجات تضاف، حاجات مهمة، يعني مثلا إيه الحاجات المهمة تاني للمريض السكري ياخدها؟ المية، دي حاجة مهمة جدا، عصير الليمون وشاي الأعشاب وغيره، مهمين جدا جدا الحاجات دي يا جماعة. والعصير الفاكهة والخضروات مثلا زي عصير مثلا، حاجات مهمة جدا جدا بتقلل نسبة الإصابة بالسكر. طب تعالوا نشوف الوصفة بتعمل ازاي. معلش طولت معاكم في الفيديو، أنا آسفة يعني، بس الكلام ده مهم عشان الناس اللي مش متأكدين من المعلومات يخشوا يتأكدوا. يا ريت تتابعوا برضو وتتأكدوا وتبحثوا عن النت عشان تتأكدوا من المعلومات دي. هنعمل ايه بقى؟ هتجيبي معاكي كوب زبادي، يكون زي ما احنا قلنا زبادي خالي الدسم. هتفضي كوب كامل اهو، كوب زبادي كامل. بعد ما تفضي الكوب الزبادي هتاخدي هتاخدي معلقه بن كبير، معلقه. احنا قلنا ما ينفعش تزودي المقدار. كتر استخدام القهوه او الكافيين بيبوظ المستقبلات الانسولين، فخلوا بالكم يعني. تقلبي كويس. عايزين نعمل خليط. الخليط ده هناخده ازاي بقى، وحضرتك هتاخديه ازاي بقى؟ الخليط ده بيتاخد على الريق اول ما تقومي من النوم كده. قلبي بقى جاهز كده. الخليط ده يا جماعه، الزبادي عليها معلقه قهوه كده، ما بتضافش ليها سكر ولا اي حاجه، طعمها ممكن يكون مر شويه بس مفيده جدا. تتاخد مره واحده على الريق غير اول ما تقوم الصبح كده لمده 20 يوم. طيب، لمده قد ايه 20 يوم؟ نسال بقى الاسئله المهمه. هل توقف اي علاج؟ لا، ممنوع توقفي اي علاجات خالص انت بتاخديها. طب انا عايزه دلوقتي طب انا باخد الوصفه دي تمام وجابت معايا نتيجه. طب الناس اللي مش هتجيب معاهم نتيجه او الناس اللي هتضرهم ما ياخدوهاش. الناس مثلا اللي عندهم مشاكل في القلب وغيره، الكافيين ده بيزود ضربات القلب، لا. الناس اللي عندهم ضغط، الكافيين وحش، بلاش. تمام. طب انا عايزه دلوقتي، او انت عايزه تجيبي نتيجه سريعه، صح؟ تعملي ايه؟ لازم اول حاجه تهتمي بنظامك الغذائي. بمعنى ما تقللي من السكريات وتقللي من الدهون وتزودي من الالياف. طب تاني حاجه اعمل تمارسي نشاط رياضي. لا ده انا ما بعرفش اتحرك،
لا ما بتعرفيش تتحركي، ممكن وانت قاعده مثلا كده تحاولي ان انت مثلا تحركي ايديكي، تعملي تمارين بسيطه خالص، او انت تحرك رجليك حتى. ليه؟ كتر الشغل، كتر الحركه بتزود ان الخليه تشتغل وتبدا تحرق، وبتبدا تدخل الانسولين مع السكر جوه الخلايا ونقدر نستفيد بيه. بس هو ده الفيديو دوت، مكونين اتنين خالص يعني بص ما فيهمش اي حاجه، بس لا هيفرقوا معاكي كوجبه. يعني انت ممكن تاخدي الوجبه دي على الصبح قبل الفطار مثلا، حاجه بسيطه هي تاخديها قبل الفطار، بدل ما بتشربي القهوه لا تضيفيها معلقه كده على كوب زبادي. بشكركم جدا جدا، ما تنسوناش باللايك والشير والدعوات، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.